Je pense pas غدوه نصوم البنات، non، ça y est راني. شوفوا اليوم ما كليت والو غير كاس قهوة، الله غالب طاقتي راهي KO. دوك نروح ندير نشوف شكلاو بنات. C'est très bon كيما عرفتي قالت لها bon، c'est très bon. شوفوا البنات او في ال noir شابه شابه وزعما هكا تاع شابه البنات، فيها هذا الخيط تعقديه ديري له ورده ولا هكا. انا هذا الخيط ندير لهم غير هكا نقيسهم. شوفوا البنات شابه، عجبتني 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 البنات. شوفوا كيفاش serrée la taille كيفاش خادمتها. شابين ما شاء الله، ما نكذبوش على بعضنا، شابين هكا مع صنداله خفيفة مع جنة في الجنة. لا اختي هذه ما تلبسش معاها جنة، مع sac صنداله خفيفة ونخرج. عطيني ال numéro سجل خويا، نعطيك السويدي ولا نعطيك الدزيري؟ سجل سويدي، نعطيك السويدي خويا، عندك double nationalité. انت ساكن هنا؟ نعطيك الدزيري؟ لا خويا ما عنديش.